لا فصل بلا تاخير دغه جامعه دار الاحناف یو طالب العلم نظر محمد صاحب ته بلنه ورکو چې مې خواته تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی تقریر حاضرین متواوروي جناب نظر محمد المختار في الأمم أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا من مقلة بدمي أما بعد فيا أصحاب السعادة والفضيلة إخواني في الله أحييكم بتحية الإسلام الخالد وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنه يسعدني ويشرفني أن أقوم أمامكم لإلقاء مقالة وجيزة إلى حضراتكم في هذه المناسبة المباركة الطيبة عن وصية الله العظيمة للأولين والآخرين ألا وهي التقوى. وهذا الموضوع منحصر في 6 مباحث. أولا التعريف بالباب، ثانيا التقوى في القرآن الكريم، ثالثا التقوى في الأحاديث الشريف، رابعا قصص مربوطة في هذا الموضوع، خامسا أقوال وآثار في التقوى، سادسا حكم التقوى. قال الشاعر: لعمرك ما الإنسان إلا بدينه فلا تترك التقوى اتكالا على النسب. لقد رفع الإسلام سلمان فارس وقد وزع الشرك الشقي أبا لهب. عرفها سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: التقوى الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضاء بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. تفسير للتقوى على حقيقتها الشرعية: أن يؤمن الإنسان بالله تعالى سبحانه إلها وخالقا وربا ومدبرا، ثم يستقيم على منهج الله السواء ويلتزم بصراطه المستقيم اتباعا للأوامر واجتنابا للنواهي وبعدا عن محرمات الله. ثانيا التقوى في القرآن الكريم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. أن معنى حق تقاته ذكره إمام الرازي في تفسيره المسمى بتفسير الكريم، كما يحق التقى، وذلك بأن يجتنب جميع معاصي. فهل اتق الله حق تقاته من انتهك محارمه وضيع أوامره ونواهيه؟ فهل اتق الله من ضيع عمره في غير طاعة الله وصرف عمره في معصية الله؟ وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: فاتقوا الله ما استطعتم. وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ثالثا التقوى في الأحاديث النبوية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. فقال: فعن معادن العرب تسألوني؟ خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال كان يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يا أيها الناس اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. رابعا القصة مربوطة في هذا الموضوع. سئل عيسى عليه الصلاة والسلام أي الناس أشرف فقبض قبضتين ثم قال أي هذين أشرف ثم جمعها وطرحها وقال الناس كلهم من تراب وأكرمهم عند الله أتقاهم. خامسا أقوال وآثار في التقوى. قال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه سادة الناس في الآخرة الأتقياء. وقال الحسن رحمه الله المتقون اتقوا ما حرم وأدوا ما افترض عليهم. وقال الثوري رحمه الله إنما سموه متقين لأنهم اتقوا ما لا يتقى. وقال سهل رحمه الله من أراد أن تصح له التقوى فليجتنب المعاصي كله. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله ليس تقوى الله بصيام النهار ولا بقيام الليل والتخليط فيما بين ذلك ولكن تقوى الله ترك ما حرم وأدوا ما افترض الله ما حرم الله وأدوا ما افترض الله. سادسا حكم التقوى. قال لقمان الحكيم رحمه الله لبنيه يا بني اتقوا الله ولا ترى الناس أنك تخشى الله وقلبك فاجر. يا بني لا يأكل طعامك إلا الأتقياء. وقالوا في التقوى رئيس الأخلاق من لا يتق الله يخسر. وقال الإمام الرفاعي عليك بتقوى الله فإنها جمع كل خير. أيها الإخوة المتقون ذو نفوس تقية وقلوب زكية تتوقى الضلال وتجتنب سبل الغواية يعظمون شعائر الله فيأتون الحلال تقربا إلى الله وحبا في الخير. وإذا تحلل العبد بصفة التقوى اتصف بالإخلاص لله في كل عمل وصدق الاتباع للرسول فصار جميع الخلق طيب القول منافسا في الخير سباقا إلى كل فضيلة ويعبد ربه عبادة من يوقن بالوقوف بين يديه. وفي الختام أسأل الله تعالى أن يجعلنا من المتقين المخلصين إنه سميع الدعاء
وصلى الله وبارك وسلم على إمام المتقين وصحبه محمد وصحبه وأصحابه أجمعين.